السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة معانا عرض جديد من شركة الماهر للتنمية العقارية في اسكندرية، مدينة 6 أكتوبر، شاطئ النخيل، العجمي، الكيلو 21. النهاردة العرض بتاعنا شقة للبيع كاش وقسط على سنتين. هنا عندنا الطابق الأول شرقي اللي هو معانا بالفيديو المنور ده، وهنا عندنا واجهة العمارة بسم الله ما شاء الله، وعندنا الشارع من الجنبين. عمارة بسم الله ما شاء الله، دي الواجهة بتاع العمارة. وهنا عندنا الشارع اللي يودي البحر على طول مباشرة، بسم الله ما شاء الله، حاجة جميلة جدا. هنا عندنا المدخل، مدخل العمارة، بسم الله الرحمن الرحيم. الشقة موقع ممتاز جدا بجوار الشارع الرئيسي، بينها وبين البحر ماشي بالظبط 7 دقايق بالعربية، مفيش 3 دقايق، وبينها وبين الشارع الرئيسي دقيقتين. هنا عندنا الأسانسير، وعندنا بسم الله ما شاء الله السلم، بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي. هنا عندنا باب الشقة وال reception. هنا عندنا زي ما انتم شايفين كده شقة الجار والسلم، وعندنا عدادات الكهرباء. الدور على شقتين بس، عندنا شقة بحري، شقة قبلي، الدور على شقتين. وهنا معانا باب الشقة وال reception، بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي. يا ريت كل اللي يشوف الفيديو يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم، ويشترك في قناتي على اليوتيوب شركة الماهر للتنمية العقارية، وعلى الفيسبوك شركة الماهر للتنمية العقارية، وعلى التيك توك شركة الماهر للتنمية العقارية. هنا عندنا واجهة المطبخ من بره، بسم الله ما شاء الله. وهنا عندنا ال reception من زاوية تانية. ربنا ان شاء الله يبارك لصاحب النصيب. حاجة جميلة جدا وتشطيب هادي وموقع ممتاز جدا وبسعر مغري بجد، يعني السعر بتاعها كويس جدا. الشقة كاش او تقسيط على سنتين. وهنا عندنا المطبخ من الداخل، بسم الله ما شاء الله. هنا عندنا اول غرفة نوم، وهنا عندنا الحمام، حمام كبير. وهنا عندنا غرفة النوم التانية، بسم الله ما شاء الله. غرفة النوم كبيرة جدا، ربنا يبارك لصاحب النصيب. وهنشوف مع بعض البلكونة والشارع. هنا عندنا البلكونة، بلكونة كبيرة بسم الله ما شاء الله. وهنا عندنا الشارع من الجنبين. وكده العرض بتاعنا انتهى، وهنتكلم مع بعض عن التفاصيل. كده العرض بتاعنا انتهى، وهنتكلم مع بعض عن التفاصيل. العرض بتاعنا النهارده ان شاء الله شقه الطابق الاول شرقي، مسجله في جمعية القوات المسلحة، وعداد كهرباء، عداد مية، حصة في الارض، ليس عليها اي مدنيات او متوخرات، للبيع كاش وقسط على سنتين. الشقة مكوناتها ان شاء الله 2 غرفة نوم وحمام ومطبخ و reception وبلكونه كبيرة ومطبخ امريكاني. السعر ان شاء الله كاش 300,000 جنيه كاش، و340,000 جنيه قسط على سنتين. في حاله القسط بندفع نص المبلغ والنص التاني على سنتين، وكل 3 شهور بندفع قسط. الاستلام في نفس اليوم، الاستلام فوري. المعاينة مجانا طول الاسبوع من الساعة ان شاء الله 10 صباحا ل 6 مساء. ويوجد بالمدينة امن وبوابات وحراسه، حاجز امواج في البحر، شاطئ خاص، كافيهات وحمامات سباحة، مطاعم، فنادق، اسواق فتح الله، اسم شرطه. ويوجد لدينا شقق وشاليهات وروافد دوبلكس كاش وقسط على سنتين. وللاتصال بنا phone واتس 015 5 80 22 917 و 010 2 9 5 9 8 8 1 3. ويا ريت ما تنسوش كل اللي يشوف الفيديو يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم، ويذكر الله لا اله الا الله، ويشترك في القناة ويفعل الجرس واعجاب. نصلكم كل جديد من شركة الماهر للتنمية العقارية. وكان معكم محمد ماهر صاحب شركة الماهر للتنمية العقارية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.